بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معكم من قناة الخير أبو عبد الهادي وحلقة جديدة إن شاء الله رب العالمين من الحلقات اليومية في إن إزاي بنربي الفراخ البيضة داخل البطارية. وإن شاء الله بنبدأ معاكم بحلقة عن دراسة جدوى عن 100 فرخ إن شاء الله رب العالمين، وإزاي الفراخ بتستهلك علف، كمية العلف اللي الفراخ بتستخدمها، وإزاي بتتعامل مع الفراخ في الفترة دي كلها من أول يوم لآخر يوم إن شاء الله. فببدأ معاكم. إحنا طبعا لما بنجيب الفراخ بنستقبلهم بمحلول معالجة الجفاف، والاستقبال دوت بيتم زي ما انتم شايفين كده بالطريقة دي. بنحط كيس محلول معالجة جفاف على 4 لتر من المية، ونقدمها لهم لمدة حوالي من 4 ل6 ساعات. وبعد كده هوت ده اليوم الأولاني. وبعد كده يا أحباب تاني يوم على طول بتبدأ تحط اللي هي الكركم في العلب بتاعهم، الكركم والثوم بودرة والبصل بودرة والسمسم وحبة البركة. ده دايما على طول على العلف لمدة 10 أيام، ال10 أيام الأولانية. طبعا أنا قلت في حلقات سابقة الفوائد الجميلة اللي في البهارات الجميلة ديت حاجات طبيعية. وفي طبعا بندي 12 ساعة و12 ساعة تيلوزين وكوليستين، ده مطهر معوي والتاني تنفسي لمدة 3 أيام، 12 و12 ساعة. وبعد كده يا أحباب بتبدأ تدي بعد ال3 أيام يخلصهم تدي مية عادية جدا. وأول ما بتوصل لعمر 8 أيام أو 9 أيام تبدأ تحط مضاد سموم، أي مضاد سموم يكون كويس. وبعد ما بتدي المضاد السموم 12 ساعة تدي بعد منه منشط كبد وغسيل كلوي ممتاز، حاجات جميلة برضك. ده 12 ساعة و12 ساعة. يعني يا أحباب بتحط 12 ساعة مضاد سموم و12 ساعة غسيل كلوي ومنشط كبد، ده في اليوم الثامن أو التاسع. انت واخد بال حضرتك؟ وممكن تبدأ معاهم من يوم العاشر. طيب، نعمل بقى دراسة جدوى ان ازاي بتربي 100 كتكوت. الكتكوت لعمر 30 ل 35 يوم بياخد 3 كيلو علف. طبعا بتضرب التلاتة في ال100 كتكوت بيدينك 300 كيلو علف. ده بالنسبة لعمر 35 يوم. لو هتزيد طبعا العلف بيزيد، واخدين بال حضراتكم؟ وده بالنسبة لموضوع العلف. اما بالنسبة للكتكوت في اول 10 ايام حضراتكم لازم التدفئة سواء صيف او شتاء. التدفئة طبعا درجة الحرارة في الاول ل10 ايام دولت ما تقلش عن 30 درجة سواء في الصيف او بالشتاء. يعني بتهيأ الجو المحيط بالكتكوت دايما على طول درجة الحرارة انت واخد بالك منها، لان وطو درجة الحرارة مشكلة وعلوها مشكلة. فدي طبعا زائد تغيير الجو في قلب المكان، تجديد الهواء دايما على طول في قلب المكان، على سبيل ان الامور تبقى طيبة وما يبقاش في امراض تنفسية، زائد النظافة، وزائد دايما على طول واخد بالك من الزرق بتاعهم. دايما عينك على الكتاكيت كويسة، في مشكلة مفيش مشكلة، دايما واخد بالك على طول ان ازاي بتاخد بالك من ان لو في كتكوت في مشكلة ولا حاجة. فانا النهاردة في اليوم السابع، فان شاء الله بدأت ان انا احط لهم مضاد سموم و12 ساعة، و12 ساعة بحط غسيل كلوي ومنشط للكبد. ده مفيد جدا جدا يا احباب للكتاكيت في العمر ده ان شاء الله. ومهم جدا بقى يا احباب انك ازاي
بتبدأ توسع للفراخ كل يوم عن يوم. انت بتلاحظ المكان بيزيد، يعني مثلا كل 4 ايام ولا حاجة بتلاقي المكان ما شاء الله الحجم بدأ يزيد. فلازم انك انت تاخد بالك وتبدأ تخف العدد وتفصل من بطارية لبطارية تانية، لان طبعا كل ما العدد كان زايد كل ما عمل لك مشاكل في قلب القفص اللي فيه الفراخ. دايما على طول دايما على طول زي ما اتفقنا بنقول ان العدد المناسب في الصيف غير في الشتاء. العدد في الصيف من 7 ل8 كتاكيت في قلب 8 فرخات في قلب المكان، وفي الشتاء من 8 ل10 في قلب المكان. دايما تاخد بالك من الامور دي، امور بسيطة وممكن تسبب عندك مشاكل. فبالتالي انت طول ما انت واخد بالك من المكان كل ما كان الامور طيبة بفضل الله والدنيا كويسة. وفي حاجة برضك يا احباب نسيت اقولها لكم، بنحط املاح معدنية في قلب المية من اليوم الرابع. املاح معدنية في قلب المية لمدة 12 ساعة، وبنحط هيسلينيوم رافع مناعة برضك لمدة 12 ساعة. يعني انت بتفصل ما بين ال3 ايام وال3 ايام بسقوة مية كويسة، وتحط تاني 3 ايام كالسيوم، و12 ساعة كالسيوم، و12 ساعة التانيين وتحط فيهم هيسلينيوم. طبعا الكالسيوم ده بيبقى فيه ما شاء الله طبعا فوائد كتيرة لعظام الكتكوت وهو لسه بيبدأ. فطبعا بيبقى فيها كالسيوم واملاح معدنيه وفيها فسفور، يعني ما شاء الله بتبقى حاجات طيبه للعمر ده بالنسبه للكتكوت. زائد برجع واقول تاني الكركم وحبة البركة وثوم البودرة والبصل بودرة، ال10 ايام الاولين يا احباب الاولانيين دولت انت بتدي رافع مناعة للكتكوت، وان شاء الله ان شاء الله بتوصل بيه لبر الامان. يعني حاول 10 ايام الاولين دول تحافظ على درجة الحرارة وتحافظ على نظافة المكان دايما على طول، وكده ان شاء الله رب العالمين ربنا هيتم عليك ويوفقك بامر الله. فيا عامة يا احباب انا زي ما قلت لحضراتكم ال100 كتكوت بيحتاج كل كتكوت لغاية ما يوصل فرخ بالغ في عمر 30 ل 35 يوم بياخد 3 كيلو علف. للأحباب اللي هم بيتكلموا عاوزين دراسة جدوى ل100 كتكوت. طيب انت عاوز تعرف هي هتكلف كام؟ دي بقى بتختلف يا أحباب، لأنكم انتوا زي ما شايفين كل يوم هو في شأن، كل يوم في سعر جديد. يعني الكتاكيت وصلت بصراحة لسعر خيالي الأيام دي ل45، وفي بعض الشركات بتبيع ب48 جنيه. فالله المستعان وربنا يرخيها على عباده. يعني الموضوع يعني بدأ يعني يبقى مش كويس بصراحة يعني، ولكن احنا برضك هنشتغل وربنا سبحانه وتعالى هو اللي بيرزق. الحمد لله ان ربنا هو اللي بيرزق. فطول ما ربنا هو اللي بيرزق ما نخافش من اي حاجة ونتوكل على الله. فانا شخصيا مدخل على 45 جنيه سعر الكتكوت، ولكن العلب بيختلف من منطقة لمنطقة. سعر العلب بيختلف من منطقة لمنطقة. فابدأ وتوكل على الله وربنا ييسر الأمور. فبتختلف بقى حضرتك، بتضرب ال45 في سعر ال100 فرخ بيديلك الناتج، واخد بال حضرتك، وبتضرب برضك سعر ال3 كيلو في سعر النهاردة بيديلك الناتج اللي هيتكلفه الفرخ، وبتضربه في 100 بيديلك الناتج النهائي. زائد طبعا بتحسب كهربتك وبتحسب المية بتاعتك والحاجات دي كلها مثلا، والأدوية اللي انت بتحطها. يعني مثلا نقول بتحط على الكتكوت من 6 ل7 جنيه أو 8 جنيه. انتوا واخدين بال حضراتكم، وربنا هو الرزاق. يعني اعتمدوا على الله ومش هنقف برضك يعني، وربكم كبير، ربنا سبحانه وتعالى عظيم يعني. فدي يا أحباب دي كانت دراسة جدوى ل100 كتكوت.
زي ما قلت لحضراتكم. وبنيجي طيب من بعد اليوم العاشر طبعا انت بتبدأ تحط مية طبيعية جدا خالص، وتيجي بعد كده بتعمل عملية تجويع. تبدأ تجوع، تبدأ الأول بنص ساعة وبعدين بساعة لغاية ما سنهم بيوصل لسن 20 يوم. حضرتك بتكون وصلت لحوالي 4 ساعات ونص ولا 5 ساعات في التجويع. وبعد كده حضرتك بتبدأ التجويع أكبر في أكبر لغاية نهاية الدورة. واخدين بال حضراتكم؟ وبكده طبعا موضوع التجويع ده يا جماعة مهم جدا. بتخلي الفرخ يخش على الأكل بشراهة وبياكل كويس ويبقى كويس ويبقى صحة زي البني آدمين بالظبط، زي ما بنصوم وتصحوا. واخدين بال حضراتكم؟ وبعد كده هوت لما بيتم ال20 يوم بتبدأ برضك تخش بمضاد سموم 12 ساعة، و 12 ساعة تانيين غسيل كلوي. واخدين بال حضراتكم؟ ولمدة 3 أيام. وبعد كده بفضل الله طبعا شغال بالكركم والثوم البودرة والحاجات ديت على طول موجودة معاك على العلف. لما يكبروا بقى حضرتك بدل ما كنت بتحط في ال10 أيام الأولانيين كل يوم ثوم بودرة وبصل بودرة، لا حضرتك أنت بتحط مثلا كل 3 أيام ترش شوية على العلف. طبعا الكركم فوائده كبيرة وما شاء الله ما شاء الله، قاتل فيروسات وموسع شعب ورافع مناعة وما شاء الله حاجة جميلة خالص. زائد التوم البودرة طبعا وما أدراك التوم البودرة والبصل البودرة، الفوائد الرهيبة اللي في الحاجات دي حتى الإنسان ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. يعني يا أحباب بتبدأ بحاجات طبيعية وربنا يبارك وييسر الأمور. بس طبعا اللي بيجيب عدد مثلا اللي بيجيب 10 غير اللي بيجيب 20 فرخ غير اللي بيجيب 50. كل ما القطيع كبر معاك كل ما كان يفضل انك انت في بداية اللي ما بتستقبل الكتاكيت بتاعك بتقدم تنفسي ومعه اللي هو التيلوزين والكولوستين. ده طبعا لمدة 3 أيام في البداية، 12 ساعة و12 ساعة. وربنا الموفق، يعني ربنا سبحانه وتعالى هو اللي بيبارك ويوفق، وده رزق ربنا سبحانه وتعالى مقسمه. ربنا يبارك للجميع ويرزق الجميع. إذا كنت معايا لغاية دلوقتي طبعا ما تنساش تشرفني ويسعدني وجودك معايا في القناة، وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في قلب الكومنتات. طبعا أرجو إن أنا بكون يعني ضيف خفيف، ما بتقلش عليكم. وزي ما بعمل وزي ما بربي يا أحباب بيعلم الله سبحانه وتعالى بقول لكم أنا بعمل إزاي بالظبط. فطبعا ربنا ينفعنا وإياكم بالخير، وأتمنى لكم التوفيق والنجاح في حياتكم، وربنا يرزقنا طاعته يا رب ويوفقنا في كل ما نعمل يا رب العالمين، اللهم آمين. طبعا أنا طبعا هكبر بيكم وسعيد بالوقت اللي أنا بقضيه معاكم، وبأتمنى لكم كل الخير. ولو فيه أي حد يا أحباب عنده أي سؤال أنا تحت أمركم. وأتمنى لكم يا رب الخير والتوفيق من عند رب العالمين. زائد يا جماعة نسيت أقول لكم عامل التدفئة في إحنا داخلين على الشتاء اهوت، كل سنة وانتم طيبين. مهم جدا إنك إزاي تدفي وتحافظ على درجة الحرارة في المكان مع تجديد الهواء. فدايما على طول خدوا بالكم من الموضوع ده. يعني حاول اظبط درجة حرارة المكان على درجة اللي انت بتحتاجها سواء صيف او شتاء. طبعا في الشتاء يا احباب احنا داخلين على فصل الشتاء اهوت، والجو الايام ديت بيبرد بالليل، فلازم تحافظ على درجة الحرارة ما تقلش عن 30 او 31 بالليل. انما بالنهار الجو بيبقى حر شوية حبتين، فانت طبعا في عندك شفاط بتشغل الشفاط وتحاول تخلي المكان على طول رطب ودرجة الحرارة تبقى مناسبة. وبكده ان شاء الله رب العالمين توصل لبر الامان. وطبعا المعلومات كتيرة يا احباب بتتضارب معايا، بس على قد ما بفتكر بقول لكم. وربنا يبارك لنا ويبارك لكم ويرزق الجميع يا رب.
وما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تحياتي، كان معاكم أبو عبد الهادي من قناة الخير، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.